يا عبد النور، واش عيطت لاباس؟ ماشي والله غير الحمد لله يا ربي. الحمد لله. والكبش واش عجبك؟ اه ودي كبش اسباني، على بالك شنو في واحد بوزلوف، على بالك تولي تهضر بالاسبانيوليه كتاب. الله يبارك. يذوب يذوب في الفم. الله. والدواره هذيك وذاك اللحم. الله يبارك. ذيك الحلاوه. الله. لا والله غير كثر خير ربي ثم انت. يسيب ثم ما بلا كاينش مزية. تا خرجت بلا لا عيب. سي بلا مزية خويا، اللي لا، نقدروا خرجت عليها. بلا. نقدروا عليها وعلى. والحمد لله يا ربي كيما نقولوا. الحمد لله الحمد لله، وانا فرحت، والله غير فرحت لك. هات. والله غير عسى فرحت. علينا عندنا ما نفرحوا والله غير بعضنا. فرحت لك، الحمد ها لله. خير من جيناك ولا العياده نجيب لك الذل وانت. يا ودي اهلا وسهلا، والله غنجي. والله غير اهلا وسهلا. كل ما عيطتش ولا غنطيع عليك. والله غير- نجيبهم ونجي. والله غير اهلا وسهلا، مرحبا. لا انا رحمة. مرحبا. والله يا البوزلوف قال لك اسموه ودور هذيك شوي شوي وذا خلاص. يا جاي حلبيت المبنية معنيه. يا اهلا خويا، وسهلا. هذه بتاع الصح. اهلا وسهلا خويا، خويا. كثر خيرك. بلا مزية بلا مزية. ربي يحفظك. وراني هنا كي تسحق راني هنا. يا خويا كثر خيرك، هذه اللي امين. يا ضرا العيادة ما خليت منها. يا حسرة يا ويلي يا عبد الرحمن خويا، يومين قربعت له عيادة ما سيقد هكذا حشد لي عام يومين وانا كرشي كبير، راك تعرف العقليه. شوية شوية، صباح عشية نص نهار درت رايي. هفاق اليومين- ملا. اودي اليومين هذيك عقبتها على بالك في سعاده اودي. قول والله. فوق تعاونك فوق جليت كل يوم اخويا. يا عبد الرحمن خويا سقسيك، زعما الشعب الجزائري قاع يكون عياده؟ الحمد لله، عيد كاع، عيدوا كاع، وكثر خير رئيس الجمهورية جاب لهم مليون راس تاع قلم. كثر خير الراس. الحمد لله. ان شاء الله الحمد يكونوا لله. عيدوا صح. كل عام وأنتم بخير.